700 مليون، كي عندك اربع عمليات لازم نديرهم. قال لك حكاية عملية مش، والعملية مش قادر باه نديرها، ما عنديش باه ندير. قال لي عندك اربع عمليات ديرهم هنا على رجلي، من اربع عمليات قال لازم ندير باش شوية تقدر توقف على رجليك. ان شاء الله. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ هي 27. شحال في عمرك؟ 27 سنة. شنو هو الطلب تاعك؟ الطلب بتاعك؟ 700 مليون. الطلب بتاعك انت وش؟ انت الطلب تاعك؟ نطلب من الناس الخير اللي راهم كيف ما يعاونني، قال العملية انا قادر مش قادر نديرها. ان شاء الله. هذا اللي نطلب منهم، يعاونوا الناس الخير اللي راهم. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. اللهم امين. كاع الناس الخير اللي راهم يشوفوا.